اذا قدرت اختي تدخل هي العوده بالبالونه وبتطالع من الطرف الثاني بدون ما تنفجر رح تربح $200. اوكي ولي بتخوف والله. بدها بهدوء. ايه ده هدوء. محاولة ثانية. رح اعطيها محاولة ثانية. اوكي. اخر محاولة. اوكي محاولة ثانية. اوكي هي اخر محاولة نانو. تمام هالمرة رح اظبطها وعد. اوكي هظبطها. يلا. خايفة. لك عم بطالك لسه ما عم بحطها عم بطال. انت جربيها، اذا صارت معك رح اعطيك $1000 لاني مستحيل تصير. تفضلي. موافقة. تفضل. $1000 يلا هات لنشوف. مستحيل.